حياكم الله متابعينا، اهلا وسهلا بكم. عملنا اليوم هاي الغرفة من ستة ابواب، طابق واحد، شغل حديث ونجاره عراقيه، والصبغ يكون مالته ابيض حراري، صبغ درجه اولى حراري. نبدا بتفاصيل الكنتور. اول بابتين، باب مندمج، تقطيع مالته رف وتعليق. بالإضافة للجر، بابتين الوسط، حفر جام، حفر جام. تقطيع مالته يكون رفا، مجر جوا. عندنا بابتين هم مجر جوا. الكنتور 3.5 طوله، والارتفاع مالته 230 من غير التاج، 230 زايد متر و10، اثنين باب، اثنين باب. ارتفاع الكنتور والعمق مالته عمق الكنتور. يكون بالزاوية رف وتعنان. بالإضافة من مجر بالزاوية، يكون الكنتور ثلاث مجرات، بالزاوية هم مجر. عندنا شرباية زيتوني، غش قماش، مجرات، ثلاث مجرات. ال cushion كالعادة double cushion. مجر عندنا ثلاث مجرات جانبي. عندنا شازلون، شازلون فتح، هاي مخزن ملابس سري. عندنا ميز القيافة، طلب الزبون مال قيافة. ميز تواليت، باب باب مجرد. هاي باب المقيس. بالإضافة باب عندنا بابتين جزام. تجارة عمار الرماحي، النجف الأشرف، ناحية الحيرة. الصبغ مالتها أبيض، بالإضافة للكيبون الذهبي واللون الزيتون التطعيم. أهلا وسهلا بكم.